كابتن الكاس مع طبعا منتخب 2008 الحقيقه كان اول رؤيه لينا كلنا. كابتن الكاس معروف، كابتن الكاس هو حد كان يعرف يتصور مع كابتن الكاس في تاريخه وفي لعبه، ومن احرف الناس اللي يعني نجباء كره القدم المصريه اللي عندهم مهاره زياده عن اللزوم يعني. لكن اول رؤيه لينا في المنتخب، فكلنا بنشوف ما هو اللي مسؤول ربان السفينه المدير الفني، يعني المدير الفني هو اللي مسؤول عن الايجاب او السلب يعني. فالحقيقه الماتش الاولاني انا كلمت كابتن الكاس واتكلمنا هناك، كان في يعني حاله من القلق وانا نقلتها لكابتن الكاس، لان مش ممكن ابدا يعني عارفين العامل النفسي. انا بتكلم كل الاجهزه وكل الجريمه وكل الناس، والدكتور وجبك موجود بقى عشان التاهيل النفسي يعني، فما تسرحش مني يا دكتور، يعني انت استاذ دكتور ركز معايا عشان علم النفس موجود يعني والتاهيل النفسي يعني. فشكرا دكتور. فالفكره في ان هو احنا بنسميها خبره سلبيه في اللغه بتاعتنا، يعني خبره سلبيه على نتيجه مع دوله معينه، فخلاص يعني بقى الصوره الذهنيه ان هننزل اتغلبنا وبنتغلب بنرمي الفوطه. لا، مش هنرمي الفوطه. ودي كانت اللغه، ويمكن الكابتن كاس قدرته مع الجهاز الفني واللي موجودين مع زهره شباب مصر في المنتخب. انتوا زهره شباب مصر، بتكلم عليكم ايجابي، ان كنتوا قدرتوا ما تحبطوش في الملاكمه. لما يعني المدرب بيبقى خلاص اللاعب بتاعه انتهى بيرمي الفوطه عشان يخرج انسحاب، لا، انتوا حولتوا من اقصى حاجه سلبيه لاقصى حاجه ايجابيه، وقدرتوا تعملوا رجوع تاني. وهي دي الروح اللي احنا بنبثها في المنتخبات.